السلام عليكم. راه يجيب les bidons تاع السياقة تاع ماصوات، والله ما على باليش انا وشني ملزق لي فيه ticket تاع مايو او قولة واحد البلنج. انا رحت اليوم، راني خويا حدردت فيها قاعدة مع ستكتك خونا، والتمويل المباشر والغير المباشر من ناس العلمة هذه واحدة. ونشكروا خونا اللي راح يفرزع لنا la taille، la taille راح تتفرزع. اتفرج اتفرج تفرج، هاتوا مني تفرج. انا كي قلت لك 3 mois مانيش غلط، تقولي تزاوج وطالع طلعني، اي طلعك على روحه. وانا ال cours هذا راح نديرو لنفسي، وما على بالوش بيك بلي خدام في كراج تاع نجارة تاك منفوخ من الغبرة من la poussière، حياتك complet عقبة الدخان. راني زدت شريت لك بريكة باه نحرقك، كنا قلبك فحام. قول وجه شيفرونة تي قداك ما كانش. مرة تقول لك بخوش نهار طول وانت تشرك في فمك وطاطاطي طاطاطا طاطاطي طاطاطا منا ملي تنوض انت تجغبل، حتى ربي قال لك اللي حب ربي يزين له خلقه، مخدوم تقول لك دفه تاع بلاكار. ها 3 mois برك خويا، 3 mois ونجيك متبانش يا واحد الزغبه. جابتنا يا مزوج، راه ندوبلي لك. انت كنت تدخل هكا، انا راح نولي نخوض هكا، ودوك نزيد نركب لك زوج، انا خذ باربعه. ايه من 3 mois ما نزيدكش، 3 شهور. تحيا العلمة، تحيا البيكا. زوج زوج. ايه لا زوج لا والو، انا مانيش رايح ن présenter، انا راح نتقومفلا برك. تي هذا من الكراج هذاك pensé قريب 3000 متري، عطاك الشيخ عقوبة ترمو المدخول ما كانش. ها يدك حكمة ال position تاع ال ponçage. هذا pensé كبير ديالك. جاي تشرك في فمك وطاطاطي طاطاطا. ايه هكذا، ايه نهضر معاك تشربتها. ايه انا راح نولي نعرفو باللي نعاود نصنع الجرة à 8 heures du matin هكا بالست قناطر، راح ن démarrer لك بالست قناطر. ايه بالست قناطر، ست قناطر هكا ندير لك، يقيسك غير الريح ما يلقاوكش. قول ال ponceuse كي ومنا ونهار طول يتفرج يتفرج. ملاو كوزينة، ملاو لي الكوزينة، ملاوها السرجات بكيت وين اللوح. وقلت لهم انا ثاني راني هنا، je suis là à votre service. راك تشوف البرا هذا، تشوف يا قد ما راك انا taille maigre، بصح 3 mois دوك نولي taille شوازنيكر. راك تشوف بها maigre يا اخي، 3 شهور ارواح تشوف 3 mois. اعبد اعبد ورا السعير ورا.